بسم الله الرحمن الرحيم. يا اهلا وسهلا. في الفيديو ده هنتكلم عن Systematic Review of Diagnostic Test Accuracy، وده نوع من انواع ال Systematic Reviews. خلينا نوضح ان في فرق في فيديو احنا عملناه ما بين الفرق ما بين ال Systematic Reviews وال Narrative Reviews، تقدر تتفرج عليه من هنا. اشهر الانواع بتاعه ال Systematic Reviews اللي الناس كلها بتبدا او بتعملها هي ال Interventional Systematic Reviews، او بيجيبوا دراج معين او دواء معين وبعدين بيشوفوا هو effective ولا لا. في انواع تانية كتيرة من السيستماتيك ريفيوز بتكون قائمة على الاوبزرفيشنال ستاديز، من ضمنهم الدايجنوستيك تيست اكيورسي، وده اللي احنا هنتكلم عليه في الفيديو ده النهاردة. الهدف من الفيديو ده هو ان الناس تاخد صورة مجملة عن يعني ايه diagnostic test accuracy. باختصار شديد هو انت بتشوف diagnostic test او اداة تشخيصية معينة، وبعدين بتشوف الاكيورسي بتاعتها او بتشوف الدقة بتاعتها، هل هي effective ان هي تشخص المرض ده ولا لأ. وبالتالي الشخص بعد ما يتفرج على الفيديو ده يعرف الرحلة كاملة هتكون عاملة ازاي، فيقدر يقرر هو ممكن ياخد رحلة زي دي او النوع ده من انواع الاستاديز مناسب ان هو يعمله ولا لأ. ولو طالب مثلا معين حابب يعمل حاجة زي كده فممكن يتفرج على الفيديو ده وبعدين يشارك الفيديو ده مع ناس اصحابه مثلا مهتمين انهم يعملوا سيستماتيك ريفيو، وبالتالي يبدأوا خطوة في بتاعة الريسيرش والببليكيشن ان شاء الله. علشان كده الفيديو ده خلاصة تجربة انا مريت بيها طويلة، علشان كده ما تنساش تشترك في القناة عشان حابين نوصل أول مايلستون بتاعة ال1000 مشترك، وتشارك الفيديو ده مع أصحابك. فهنقول ملخص سريع ان السيستماتيك ريفيو في دايجنوستيك تيست اكيورسي بينقسم ل 5 خطوات. اول خطوه هي خطوه الفايندينج كويستشن، او انك تلاقي السؤال المناسب انك هتشتغل عليه. تاني خطوه السيرشنج فور ستاديز، او انك تبحث عن الدراسات اللي انت هتعمل بيها السيستماتيك ريفيو. تالت خطوه الداتا اكستراكشن، او انك تطلع الداتا بتاعتك. رابع خطوة الداتا اناليسز، انك تحلل الداتا اللي انت طلعتها دي. واخر خطوة اللي هي الريتنج، او انك تقيم الايفيدنس بتاعتك او الكواليتي بتاعت الريزلتس بتاعتك، وتكتب النتائج بتاعتك اللي انت وصلت لها وتبدأ تعمل لها بابليكيشن. كل خطوة من الخطوات اللي احنا اتكلمنا عنهم دول هتلاقي التايم ستامبس بتاعها في الفيديو ديسكريبشن، بحيث انك لو حابب تنطلق لخطوة معينة بشكل مباشر. خلينا نتكلم على اول خطوه وهي الفايندينج يور ريسيرش كويستشن. الخطوه دي اهم خطوه في الريفيو كله. يعني خلينا اقول لك ليه اهم خطوه. علشان انت لو اخترت السؤال بشكل خطا وبعدين اكتشفت في الاخر بعد ما مشيت في الستبس كتيره جدا، الستبس في السيستماتيك ريفيو هتمشي معاك، يعني انت من ناحيه هتمشي فهي هتمشي، ولكن بعد مثلا في الداتا اناليسيز تكتشف اللي هي الخطوه الرابعه، تكتشف ان هي الاختيار للسؤال ده اصلا اختيار كله خطا، فكل الافورت اللي انت عملته قبل كده هيكون ملوش اي لازمه. وبالتالي الخطوه دي احنا محتاجين الناس تقعد فيها شويتين تتاكد ان هي كويسه. طيب اول حاجه هو انا هوفر عليكم الموضوع، احنا بنتكلم عن Systematic Review of Diagnostic Test Accuracy، فالتايتل بتاعك او السؤال بتاعك هيكون كالاتي: ان التست بتاعك حاجه من التست as a diagnostic tool، او يعني كأداة تشخيصية for disease معين، لمرض معين. وبالتالي علشان تجيب سؤال معين انت محتاج تشوف disease معين، تشوف مرض معين، cancer type، تشوف اي مرض معين، وبعدين تبدأ تبحث او تقرأ عن الدايجنوستيك تولز، او ازاي بيتم الدايجنوزز او يتم التشخيص بتاع المرض ده. هنفترض اي مرض، اي نوع من انواع الكانسر، بعدين تبحث على النت وتنزل كل الحاجات المتعلقة بالدايجنوسيس بتاعته وتقرأ عنه اكتر وتشوف الدايجنوسيس بيتم ازاي. بعد لما تشوف الدايجنوسيس بيتم ازاي هتشوف برضو حاجات سيميلر للدايجنوسيس الحديثة، او اتجاهات حديثة الناس بتعمل بيها تشخيص. فمثلا لو التشخيص ايام زمان بيتم عن طريق عينة من الدم وبيعمل تحاليل معينة، ففي ناس دلوقتي بتضيف تحاليل مثلا زي بتاعة الRNA وتحليل جيناتكس وما الى ذلك. فهل تختار حاجة من كده وتشوف هل هي فعلا تنفع ان هي اداة تشخيصية ولا لا. هتحط الحاجة دي في اول السنتنس فتبقى مثلا RNA معين او مايكرو RNA معين as a diagnostic tool، كأداة تشخيصية لمرض معين زي مثلا البريست كانسر على سبيل المثال، او على اي نوع مرض معين. بعد لما تعمل الخطوة دي هل كده انت خلصت السؤال بتاعك؟ الإجابة هي لأ. تاني حاجة انت بتحب انك تعمل او تحدد حاجة مشهورة جدا وهتلاقيها في كل حاجة بتقابلك، بيسموها البيكو. البيكو دي اختصار البي population، الاي intervention، السي الكومباريزون، والاو اللي هي الاوتكم. البي اللي هي البوبيليشن بتاعتك، اللي هو باختصار شديد المرض، اللي هو الناس اللي عندهم مرض دي. فالبوبيليشن بتاعتك الناس اللي هي عندها مثلا بريست كانسر من عمر مثلا 15 سنة لعمر 45 سنة، دي البوبيليشن بتاعتك. وفي تفاصيل اكتر انك تقدر توضح بيها البوبيليشن بتاعتك. الانترفنشن بتاعك انت ما عندكش انترفنشن، انت عندك دايجنوستيك تيست، فالانترفنشن بتاعك هو التول اللي انت بتستخدمها في التشخيص.
الكومباريسون بتاعتك بتقارن ما بينها وما بين تول قديمة، يعني مثلا البلاد سيرم عينة مثلا من تيست معين ولا المايكرو ار ان اي دي، ايهما افكتيف اكتر. فهو ده الكومباريزن بتاعك. الاوت كم هو انك بتشوف المايكرو ار ان اي الجديد ده مثلا هل هو فعلا افكتيف للتشخيص ولا لا، هل هو فعلا اكيوريت او دقيق انك تستخدمه لتشخيص المرضى ولا لا. فهي دي الاجابه بتاعه السؤال البيكو. بعد لما تحدد برضو السؤال وبعد تعمل evaluation على البيكو، لازم برضو انك تبحث بيها بالسؤال بتاعك ده، تعمل advanced search. واحنا سجلنا فيديو على القناة هنا ازاي تعمل advanced search على البابميد. بعد ما تخلص السيرش بتاعك ده تشوف فيه كام نتيجة طلعت لك بتتكلم عن الموضوع بتاعك ده. لو النتائج اقل من 5 فاي ثينك ان هو not so effective انك تعمل diagnostic test على النقطة دي. ولو اكتر من 5، لو مايكرو ار ان اي مثلا في لقيت 10 11 15 بيبر بيتكلموا عن الموضوع ده، لو حتى 7 بيبرز فهو ستيل رقم لا بأس به انك تشتغل بيه. اخر خطوة في اختيار السؤال هو انك تبحث على بابميد هل هو فعلا في حد عمل الميتا اناليسيس او السيستماتيك ريفيو دي قبل كده ولا لا. وبرضه لازم تبحث على موقع اسمه بروسبيرو، هسيب لكم اللينك بتاعه في الديسكريبشن. الموقع ده بينشر البروتوكولات بتاعه السيستماتيك ريفيوز، فلازم تتاكد برضه ان مفيش حد نشر بروتوكول ان هو يشتغل على الفكره بتاعتك دي. بعد لما تخلص الخطوات دي كلها فانت تتاكد او انت تاكدت ان الفكره بتاعتك او السؤال بتاعك هو effective او مناسب انك تشتغل عليه. فاول حاجه انك بتحدد الدايجنوستيك تيست والديزيز بتاعك. تاني حاجه بتعمل identification للبيكو. تالت حاجة بتشوف البروتوكولات أو الحاجات المنشورة في الموضوع. رابع حاجة بتشوف هل في دراسات كافية إن احنا نقوم بالموضوع ده ولا لأ. طيب تاني خطوة هو انك searching for studies او انك تبحث عن الدراسات بتاعتك. نفس الخطوة بتاعت بابميد اللي احنا عملناها قبل كده، ولكن بتكون بشكل فورمال اكتر. بتعمل حاجة اسمها search strategy، واحنا اتكلمنا عن الموضوع ده بالتفصيل في الفيديو بتاع بابميد، هتلاقيه هنا اهو. هتعمل السيرش استراتيجي بتاعتك وتبحث عليها في بابميد، تبحث عليها في سكوبس، تبحث عليها في ويب اوف ساينس، امبيس، جوجل سكولر. هتبحث عليها في مجموعه كبيره من الداتابيسز. الهدف من الموضوع ده هو انك تدور على كل حاجه ريليتد بالموضوع. يعني مثلا احنا لو بحثنا على بابميد لقينا ان في 4 نتائج او 5 نتائج، فممكن تلاقي على الويب اوف ساينس 5 نتائج كمان، ممكن تلاقي على سكوبس 3 كمان. فبالتالي يكون عدد الدراسات بتاعتك مجملا اكتر، وبالتالي تكون جمعت الليتريتشر من كل مكان. لان بعض الناس مثلا ممكن تنشر في الداتابيس دي، بعض الناس ممكن تنشر في الداتابيس دي، فتكون عملت حاجه ان هي بتجمع كل الدراسات من كل مصدر ممكن. حاجه تانية في السيرشنج فور ستاديز هي بيسموها السكريننج، او انك تعمل حاجه اسمها الانكلوجن والاكسكلوجن كرايتيريا. الانكلوجن والاكسكلوجن كرايتيريا دي معناها ايه هي الابحاث اللي انا هضيفها معايا في الدراسه بتاعتي، وايه هي الابحاث اللي انا هطلعها بره. يعني على سبيل المثال لو انت بتستخدم مايكرو ار ان اي معين، فممكن تلاقي دراسات انت لقيت مثلا 15 نتيجه. ال 15 نتيجه دول منهم 7 أو 8 دراسات، ال8 دراسات دول بيشتغلوا على انيمال موديلز او على حيوانات. انت مش محتاج الدراسات اللي هي شغاله على الحيوانات، انت محتاج الدراسات اللي هي شغاله على بني ادمين. فبالتالي هتطلع 4 دراسات دول هتعملهم اكسكلوجن، وهي دي الكرايتيريا اللي انت بتعملها اكسكلوجن كرايتيريا. والانكلوجن كرايتيريا اللي هي بتجيبها معاك في الدراسه بتاعتك، تقول ال 11 بيبر دول بيتكلموا على البني ادمين، وال11 بيبر دول افكتيف بالنسبه لي، فانا هبدا ان انا اضيفهم معايا. من ضمن الانكلوجن كرايتيريا المهمه جدا في الدايجنوستيك تيست اكيورسي، وهي انك تلاقي في البيبرز ذات نفسها السنسيتيفيتي والسبيسيفيستي. هنتكلم عنهم في الداتا اكستراكشن، ولكن دي من ضمن الحاجات. طب اعرف برضو ازاي ايه هي الانكلوجن والاكسكلوجن كرايتيريا بتاعتي؟ عن طريق انك تشوف اي بيبر بتتكلم في حاجه سيميلر اللي انت بتشتغل عليها، وتشوف ايه هي الانكلوجن والاكسكلوجن كرايتيريا. يعني تدور على اي بيبر منشوره في مكان محترم، وتكون هي زي الجايد بتاعك، تحاول تعمل ايميوليشن او انك تقلد زيهم، وتشوف ايه الخطوات اللي هم عملوها، او حتى تسال حد عنده خبره في الموضوع ده. بعد لما بتعمل الانكلوجن والاكسكلوجن كرايتيريا، بتبدا تعمل حاجه اسمها البريزما فلو تشارت. ده فلو تشارت معين كده بتروح حاطط في اول بوكس فوق، سهل جدا ان هو بتعمل، يعني الناس ما تتخضش، حاجه بسيطه خالص بتعملها. بتحط اول فوق ان انا لقيت مثلا 10 نتائج في بابميد، 5 نتائج في سكوبس، 10 نتائج في ويب اوف ساينس. بتروح مجمع التوتال فتلاقي 50 بيبر مثلا، طلعت منهم 15 بيبر عشان كانوا على انيمال ستاديز،
طلعت منهم 3 علشان كانوا بيتكلموا عن موضوع تاني مختلف، وبعدين اتبقى معايا مثلا 13 ريزلت. 13 ريزلت دول هو اللي انا، او 13 بيبر دول هم دول اللي انا هشتغل عليهم الشغل بتاعي. كده بعد ما خلصنا الخطوه الاولى بتاعه انك تجيب سؤال معين وانك تعمل سيرشنج فور ستايلز، فانت خلصت شوط كبير جدا في السيستماتيك ريفيو. الخطوه الثالثه هي الداتا اكستراكشن. بعد ما طلعنا ال 13 نتيجه معانا مثلا، هتعمل لهم داتا اكستراكشن، هتطلع منهم داتا معينه سبيسيفيكلي. احنا بنتكلم في الفيديو ده عن دايجنوستيك تيست، فهي حاجتين اساسيتين جدا لازم تكون موجوده في البيبر بتاعتك، وهي السنسيتيفيتي والسبيسيفيستي. السنسيتيفيتي دي معناها ان انا دلوقتي مثلا لو شخص مريض بالمرض ده، وبعدين انا عملت تحليل دم معين، عملت تحليل مايكرو ار ام اي معين، وتفر عملت الدايجنوستيك تيست ده، فهو فعلا الدايجنوستيك تيست يطلع ان هو ايجابي، فعلا انا I have the disease. فهو ده معناها السنسيتيفيتي. السبيسيفيسيتي انا لو شخص مثلا ما عنديش المرض وبعدين عملت التست ده، ففعلا التست يطلع سلبي. فهو ده السنسيتيفيتي والسبيسيفيسيتي، هي دي الحاجات اللي انت بتطلعها من النتيجه من الدراسات بتاعتك، بتحطهم في اكسل شيت بالشكل الفلاني. هي دي خطوه الداتا اكستراكشن بسهوله جدا. وبتطلع برضو بعض البيانات تانية عن المرضى اللي عندك، عمرهم كام نسبة الميلز لنسبة الفيميلز، الافريج بتاعتهم، وشوية حاجات كده بسيطة جدا. طب هتعرف برضو الحاجات البسيطة دي جدا فين تقدر تبحث عنها في اي، او تقدر تقلد حاجة بيبر منشورة بنفس المنطلق. قبل الخطوة بتاعة الداتا اكستراكشن ممكن تعمل خطوة كده تأكيدية او خطوة لطيفة علشان تطمن ان البيبر بتاعتك ده انت ماشي في السيكونس المظبوط، او انك تحافظ على الفكرة بتاعتك، حقوق الفكرة بتاعتك، وهو انك تسجل البروتوكول بتاعك ده في ويب سايت اللي احنا اتكلمنا عنه اللي هو بروسبيرو. فلما تسجلها على بروسبيرو فانت جبت الفكرة. اي حد بعد كده حابب يشتغل على الفكرة بتاعتك دي هيلاقي انك اوريدي شغال عليها، فممكن ما يشتغلهاش، او حتى ممكن يتواصل معاك يقول لك انت وصلت فيها لغايه فين وما الى ذلك. فتحفظ حقوق الشغل بتاعك، علشان لو انت قعدت مثلا اتاخرت مثلا زي 3 شهور بتوع الكورونا دول او 5 شهور بتوع الكورونا انت تعطلت فيهم، فمحدش ياخد الفكره بتاعتك ويطلع نتائج قبلك. فالخطوه بتاعه التسجيل البروتوكول بتاعك في بروسبيرو خطوه لا باس بها، هي مش جوهريه، مش حاجه اساسيه، مش لازم انك تعمل الخطوه دي، ولكن خطوه يعني لا باس بها لو تمت. بعد ما عملنا الداتا اكستراكشن احنا هنيجي دلوقتي للمرحله بتاعه الداتا اناليسيز او بيسموها الميتا اناليسيز. انت محتاج الداتا بتاعتك، طلعت السنسيتيفيتي والسبيسيفيسيتي من 13 نتيجه، فانا محتاج اجمع النتائج دي كلها مع بعض علشان اقول هل هو فعلا سنسيتيف، هل هو فعلا افكتيف اكيوريت ان احنا نستخدم ده ولا لا. فانا عايز اضغط النتائج دول كلهم مع بعض في نتيجه واحده بس. انا عندي هنا نسبه 50%، هنا نسبه 20، وهنا نسبه 70، وهنا نسبه 80. فانا عايز اجمع النسب دي كلها واقول في الاخر هو effective ولا لا، accurate ولا لا. فعلشان تعمل حاجه زي كده بتعمل حاجه اسمها الميتا اناليسيز. الميتا اناليسيز بتتم باختصار شديد جدا وبشكل ابسط جدا في برنامج اسمه اوبن ميتا اناليست. هسيب لكم اللينك بتاعه في الفيديو ديسكريبشن. بتروح حاطط في البرنامج ده السنسيتيفيتي والسبيسيفيسيتي، بيطلع لك هو الفاليوز الباقيه، حاجه اسمها الترو بوزيتيف والترو نيجاتيف والفولس بوزيتيف والفولس نيجاتيف. ده مربع كده مشهور جدا في الدايجنوستيك تيست اكيورسي، تقدر حتى تحسبهم بكالكوليتر على ويب سايت اونلاين. هسيب لكم اللينك بتاعه في الفيديو ديسكريبشن. هتديله البيانات دي هيروح مطلع لك الفورست بلوت، وهيطلع لك السمري بتاع الموضوع ده كله. ممكن ترسم كمان الار او سي كيرف او بيسموها الروك كيرف. كل الحاجات دي كلها فيها تفاصيل اكتر. الميتا اناليسيس بتاعه الدايجنوستيك تيست اكيورسي هسيب لكم فيديوهين تحت بيشرحوا الميتا اناليسيس بتاعه اي سيستماتيك ريفيو بتتم ازاي، وسبيسيفيكلي للدايجنوستيك تيست. هتتفرج على الفيديوهين دول هتفهم كل الحاجات الاحصاء اللي موجوده في الموضوع. فيديو منهم ساعه وفيديو منهم نص ساعه، فيعني هيوصل لك الكونسبت بشكل او عامل ازاي. فبعد لما تطلع الاناليسيس بتاعتك، بعد ما تطلع النتيجه الفاينل بتاعتك اللي هو هل هو اكيوريت ولا لا، طلعت مثلا ان التست ده السنسيتيفيتي بتاعته 75% والسبيسيفيسيتي مثلا 86%، فطلعت ان هو افكتيف جدا المرض ده او الدايجنوستيك تيست ده افكتيف. هتبدأ بقى للخطوة اللي بعد كده، انت بتعمل تقييم للكواليتي بتاعتك. بتعمل حاجة اسمها ريسك اوف بايس اسسمنت، وبتستخدم حاجة فيها اسمها الكوادس. دي عبارة عن تول معينة كده، ودي اشهر حاجة في الدايجنوستيك تيست اللي هي الكوادس دي. عبارة عن تول معينة، شوية أسئلة بتروح جايب كل دراسة وتروح مقيم الأسئلة دي، هل هم فعلا عامل كذا، فتروح مثلا مديها نقطة، مديها نقطتين، مديها 3، وبتحط النتائج بتاعتك دي. وبعدين برضو بتشوف الكواليتي بتاعت النتائج او الجودة بتاعت النتائج بتاعتك دي، هل هي فعلا جودة كويسة ولا لا.
وهل بتشوف الفروقات ما بين إن الدراسات اللي انت استخدمتها هل هي فعلا مختلفة ولا متناسقة، هل اقدر احط كونكلوجن نهائي للموضوع ده ولا لا. فهو ده بيسموها الريتنج الكواليتي بتاعتك، بتشوف الكواليتي بتاعت الايفيدنس اللي انت طلعتها هل هي فعلا يعني الكواليتي بتاعها كويسة ولا لا. وبعدين بتبدأ في الخطوات بتاعت الكتابة. الكتابة سهلة جدا، لأن هي أنت لو شفت حاجة تمبلت أنت بتقلد منه فهتعمل شبهه بالظبط، وهي خطوات كل الناس أجمعت عليها. بتكتب introduction بيكون فيها مختصر المرض ده بيتكلم في ايه، والدياجنوستيك تيست دي بتشتغل ازاي. وبعدين بتخش في الميثودولوجي، بتكتب فيها ال5 خطوات اللي احنا اتكلمنا عنهم دول. بتقول احنا اخترنا السؤال بناء على كذا، وبعدين احنا عملنا سيرشنج ستاديز على باب ميد لقينا كذا، وعلى سكوبوس لقينا كذا، وتحط البريزما فلو تشارت بتاعك. وبعدين تقول لهم ان احنا عملنا مثلا داتا اناليسيس باستخدام برنامج كذا واستخدمنا كذا، يعني بتقول لهم الخطوات اللي انت عملتها بالظبط. وفي الاخر بتحط الريزلتس بتاعتك، النتائج بتاعتك، والدسكشن بتقول هل البيبر دي او هل الدايجنوستيك تيست دي تنفع تستخدم كأداة تشخيصية ولا لأ، وهل هي افكتيف اكتر من الأداة الفلانية ولا لأ. بتحط النتائج بتاعتك وبتكتبها وبتدور على جورنال تنشرها فيها. ازاي تجيب جورنال مناسب انك تنشر حاجة زي كده احنا اتكلمنا في فيديو عن ازاي تدور على الجورنال انك تنشر فيه، تقدر تتفرج عليه من هنا. وبرضه في من ضمن الخطوات بتاعة السيستماتيك ريفيو احنا اتكلمنا عنها فوق في الانكلوجن والاكسكلوجن كرايتيريا، خطوة اسمها السكريننج. فلربما الابحاث تكون عندك 200 بيبر 250 بيبر ولا حاجة، عشان تعمل لهم سكريننج بشكل كويس في برنامج اسمه او ويب سايت اسمه رايان، من اجمل الويب سايتس في الموضوع ده، واحنا شرحناه في فيديو من هنا برضو. فخلينا نلخص الموضوع كده. هو الدايجنوستيك تيست اكيورسي او السيستماتيك ريفيو اوف دايجنوستيك تيست اكيورسي، انت بتتاكد هل فعلا الاداه التشخيصيه اللي انت اخترتها دي افكتيف ولا لا انك يعني تشخص بيها المرض ده. فالاجابه بتاعت السؤال بتاعتك في الاخر النتائج اللي انت وصلت لها بعد الخطوات دي كلها هي افكتيف ولا نوت افكتيف. فهو ده باختصار شديد السيستماتيك ريفيو دايجنوستيك تيست اكيورسي. ما تنساش تسال اي سؤال انت عايزه في الكومنتس هنا واحنا هنجاوب عليه بالتفصيل. وتنساش برضو تشترك في القناه، حابين نوصل اول 1000 سبسكرايبر، وتشارك الفيديو مع اصحابك. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. وهتلاقي برضو في القناة مجموعة فيديوهات كبيرة عن ازاي تختار فكرة للريفيو، ازاي تبحث على بوب ميد، ازاي تستخدم مندلي وانت بتشتغل مع النتائج، ازاي تشوف ريان. في مجموعة جدا من الفيديوهات الشيقة جدا على القناة، ما تنساش تتفرج عليهم، هتلاقيهم كلهم موجودين في الفيديو ديسكريبشن. وتشارك الفيديو مع اصحابك. نشوفكم في فيديو تاني، سلام عليكم.